In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love. It's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through اهلا وسهلا بكم من جديد اصدقائي الاعزاء، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشوفوا معايا هذا الفيديو اللي جبت لكم اليوم. وجبة سهلة وسريعة، والمهم وهو ان المقادير كاينه وموجوده. كما تتعرفوا التورتيه كاين بزاف ديال الطرق باش نصوبوها، طرق مختلفة ومتنوعة، ولكن انا اليوم بغيت نديرها لكم غير باش نذكركم بها وصافي، باش نذكركم، وربما انا غادي نزيد شي اضافات اللي غادي تعجبكم وغادي نتوما تجربوها وغادي توليو مدمنين عليها. والله القسم اخواتي، الى صدقوني غادي توليو تعتمدوها في العشاء ديالكم وفي الغداء وكذلك ال goûter، وتتصلح في ساندويتشات مع مايونيز ولا مع الحار، المهم لكم الاختيار. فإلا كنتيو مهتمين باش تتبعوا معايا هاد الوجبة، دخلوا وشوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير اخواتي، المقادير كل واحد غيشوف المقدار اللي تيقدو مع الاسرة ديالو، ولكن بالنسبة للخضر تنحتاج غير بطاطا وحده، انا استعملتها في هذا المقدار ديالي، بطاطا وحده، 4 ديال البصلات اللي قطعتهم طوال، شوية د المعدنوس، شوية د الفلفله الوان، اللي ما كانتش متوفرة الفلفله الوان يدير غير فلفله خضراء، اللي بغى يدير مزاود يديرهم، انا ما درتش الحار. بالنسبة باش نجمعوا هاد الخضر هادي، درت انا 3 د البيضات ومع شوية ديال الثومه مع العطريه، ديروا العطريه اللي بغيتي واللي تيعجبكم تنكهوا بها. انا درت غير الكمون وفلفله حمراء، وبالنسبة لي بزار تيضرني ما درتوش، والخرقوم. هادشي اللي كاين. وبالنسبة للبطاطا علاش درتها مع البصله؟ لان البطاطا فيها النشا، ديك النشا هي اللي تتجعل هذا الخليط يتماسك مع الخضار مع البصله مع الفلفله. بالنسبة لديك البطاطا تتعطينا ديك النشا ديالها، تتساعد الخليط باش يتماسك. صافي تنطربوا البيض هكذا، تنكبوه على ديك الخليط وتنضيفوا له 2 ديال المعلقات ديال الفرص. بالنسبة انا درت غير معلقه، ولكن راني من بعد زدت واحد المعلقة اخرى. صافي هادو هما المقادير. وبالنسبة الخماره ضرورية ما تنضيفوهاش كلها. بالنسبة للمقدار اللي درت انا احتاجيت فيه غير نص خمارة، يعني معلقه هكذا، يعني تنخلي الساشيه عامرة. درت شي شوية هكذا لان هي اللي جعلتها باش تكون منفوخه وعطاتها واحد الشكل اللي جا زويون. صافي هذه هي الطريقة اصدقائي، شوفوها وجربوها، لان ديما تنقول لكم حتى تجربوا الحاجة عاد تعرفوني اش تنقول وعلاش تندوي. جربوها اصدقائي الاعزاء، وإلا عجباتكم ما تنساوش تخليو لي like والاشتراك وال partage كما ديما. تنشكركم بزاف اصدقائي الاعزاء، فالتعليقات ديالكم هي اللي تتخليني نتشجع ونقلب على فيديوهات وعلى وجبات هكذا. الوجبة اللي تنبغي نديرها في داري، يعني تنديرها غير من الابتكار ديالي، تنبغي انا نشاركها معكم حتى نتوما. وها نتوما والله الا تتجي مقرمشه وتتجي غزاله. بالنسبة كاين شي وحدين الا داروا هاد الكويرات كويرات، كاين اللي تتفرتت له في وسط المقله. النقطة الاولى اللي يمكن لي ننصحكم بها وهو انكم تخليو الزيت تتسخن مزيان وتغطيوها بشي غطايه. والنقطة الثانية كما قلت لكم، ديروا البيض الكافي على حسب المقدار والكميه اللي غديروا. ديروا البيض الكافي، بحال دابا انا هاد الكمية درت لها 3 د البيضات. نتوما الا درتيو بزاف يعني ديروا البيض الكافي وديروا ال force الدقيق الابيض، ولا حتى الا بغيتيو ديروا فينو ولا سميده حتى هي تتجي زوينة ولذيذه. ها الوجبة ديالنا وجدات اصدقائي الاعزاء. رافقتها مع هاد الصوص. هاد الكريمة جات غزاله وزوينه بزاف. شنو درت لها هاد الكريمة؟ دابا نشاركها معكم شي نهار. درت لها شي 3 ديال المعالق ديال الروز مسلوق، ودرت فيه 2 ديال المزاود حارين، ودرت فيه 3 ديال الفرماجات والزيت، وطحنته. تتعطيني هاد النتيجة هادي هائلة، ما فيها لا بيض لا والو، فيها غير الروز والفلفله هذا الحارة، وفيها كذلك 3 ديال الفرماجات. وهذه النتيجة تتجي لذيذة مع هاد الطورطيه. وهاد la sauce هادي حتى هي دابا نديرها لكم كفيديو باش تبقاو تعتمدوها في الوجبات ديالكم، لانها صحية، يمكن احسن من المايونيز. كاين بزاف اللي ما تيبغيش المايونيز، اللي ما تيبغيش الطيبة ديال البيض، ديك الزفره ديال البيض. وهذا هاد la sauce هادي راه صالحه له وزوينه اللي يديرها مع الساندويتشات. الى هنا اصدقائي الاعزاء، تنشكركم بزاف وتنقول لكم بسلامه الى وجبة اخرى ان شاء الله بحول الله مع عالم سميه ترحب بكم. السلام عليكم. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more.